3 وتكا. السلام عليكم خاوتنا، خاوتي، يا خاوتي، خاوتي العزاز، مرحبا بكم. بسم الله ما شاء الله، خاوتنا رانا بدينا نبيعوا في كباش تاع العيد. خاوتنا اللي سقساونا على السلعة تاع العيد، نقول لكم خاوتي مرحبا بكم عند خوكم شرف في الفيرما تاع خالد اللي غنية عن التعريف. ناس بزاف راهم شراو منا، وخاوتنا اللي شراو علينا راهم يعرفوا السلعة تاعنا. خاوتنا العزاز، المكان رانا في قسنطينه في بكيره، الطريق تاعنا تجي على الحامه، على السوق تاع الحامه خاوتي العزاز وتطلع. اللي يحب يجي خاوتي يتصل بينا في الهاتف، نعتوا له كيفاش يجي. مرحبا بكم خاوتي العزاز. اللي يشري هنايا بربي ان شاء الله راهي سلعه ضمان 100%. التوصيل راح يكون في ايام العيد ان شاء الله، راح يكون التوصيل علينا خاوتي العزاز. انتم ما عليكم غير تجيو لهنا ومرحبا بكم. الاسعار في متناول الجميع خاوتي، عندنا les qualités كامل، عندنا السلعة الخشينه، عندنا السلعة ال moyenne. بسم الله ما شاء الله، درك نعتو لكم خاوتي 40% من السلعة اللي عندنا. الا ما قدرناش نعتو لكم كلش سامحونا، parce que خير كبير خاوتي العزاز. شوف الله يبارك، تفرج تفرج، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا مرحبا بكم، السلعة عندنا راهي بقوه. شوف الله يبارك، تفرج خويا العزيز، تفرج خاوتي. دوك نعتو لكم السلعة تاعنا تشوفوها كي دايرة. الله يبارك، صور نعتو لكم خاوتي. الله يبارك ما شاء الله. فرجوا خاوتي السلعة تاعنا، مرحبا بكم، نعتو لكم السلعة. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا سامحونا ما نقدروش نعتو لكم كلش، ادخلوا la page بربي ان شاء الله اي حاجة عندنا راح نحطوها لكم في الصفحة. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، تفرجوا الخير خاوتي. الله يبارك، شوف الله يبارك خاوتنا، بسم الله ما شاء الله، السلعة راهي متوفرة بقوة. السلعة تاعنا راهم يعرفوها خاوتنا اللي شراو علينا من قبل، راهم يعرفوا السلعة تاعنا. شوف الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا ما نقدروش نعتو لكم كلش، مازال عندنا هنا، مازال عندنا هنا. خاوتي اللي خصو اي حاجة يجي للفيرما ومرحبا به. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا الفيرما تاع خالد، مرحبا بكم خاوتي العزاز. خاوتنا هاي هذه السلعة، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا هذه السلعة اللي راكم تشوفوا فيها هذه اقل حجم من السلعة اللي شفناها قبل. الله يبارك، هذه السلعة moyenne، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا وما نقدروش نعتو لكم كلش، اللي خصو اي حاجة يتصل بينا في الهاتف ومرحبا بكم. ارواحوا عندنا الفيرما خاوتي العزاز، تشوفوا كلش على راحتكم. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذه خاوتنا السلعة اقل حجم من هذيك اللي كنتوا تشوفوا فيها، سلعه moyenne، بسم الله ما شاء الله. الله يبارك خاوتي، يا مرحبا بكم، تفرج الخير. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اسمع بربي ان شاء الله خاوتي، اللي يحوس على ال moyen يلقى، اللي يحوس على الخشين يلقى، بربي ان شاء الله خاوتي كامل راح نتعيدوا باذن الله. مرحبا بكم في الفيرما تاع خوكم خالد، مرحبا بكم عند خوكم شرف. المكان رانا في قسنطينه، مرحبا بخاوتي 58 ولاية، رانا هنا خاوتي العزاز. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، خير كبير خاوتي العزاز، مرحبا بكم خاوتي. وما نقدروش نعتو لكم كلش، عليكم تجيو لهنا ومرحبا بكم خاوتي العزاز. اللي يخصو اي حاجة يتصل بينا في الهاتف.